السلام عليكم. اليوم اشرح لكم طريقة اذا ما عندك رقم توصيل اكلات وانت تريد تدز على الاكلات، ابسط طريقة تحمل تطبيق Maps. هذا Google Maps موجود مجاني ب App Store بكل المتاجر. تفتحه، تسوي استكشاف هنا، يعني مطاعم عندك، مقاهي، الفنادق، الوجبات السريعة. مثلا الوجبات السريعة تدور وتقلب، مثلا لحم بعجين زاد الخير، تدخل عليه تسوي اتصال. طبعا هم مخلين رقمهم، شوف هي رقم تليفون، تسوي اتصال يطلع عندك الرقم. مو بس لحم بعجين زاد الخير، احكي لك بكركوك، اي محافظة هو يشمل، اي دولة يشمل، سهل كل السهل. لحم بعجين بهاء كركوك، مطعم حبايبنا وهيك، كله موجود عندكم. حتى شاورما طربوش، فلافل طربوش موجود. لحم مو بس قصاب الدجاج، شوي كباب وتكة، لحم بعجين، كرمانة، دجاج كرمانة. تدخل هنا تسوي اتصال.